صباح الخير أو مساء الخير حسب بأي وقت عم تشاهد هذا الفيديو. إذا طلع لك هذا الفيديو أكيد مو صدفة، في إلك رسالة مني. خلوني اليوم افتح التاروت ونشوف شو الرسالة العاطفية اللي لازم تعرفوها بهالفترة، وشو الشي اللي مخبيه لكم لإلكم. تنفسوا وركزوا على الشخص أو على طاقة الحب بحياتكم، وخلي الورق يحكي. خلونا نشوف شو الورق رح يطالع لنا ويعطينا. هدول الأحجار اجوني هدية من عميلة عندي، بتشكر كتير، شكرا رنا. خلينا نشوف. بسم الله. هيدول نزلوا لحالهم، معناتهم بدنا نوصلون لرسالة. خليني اسحب الورقتين. حابة احكي لكم عم شوي تفاصيل عن العاطفة. حلوين حلوين. أوه يا سلام، حطيت لكم حجر كوارتز للحب. خليني شوف شو هالرسالة اللي طلعت معكم. شو ركزوا لي على الشخص اللي بقلب ببالكم أو على طاقة الحب بشكل عام. شو الرسالة العاطفية اللي لازم تعرفوها بهالفترة، وشو الشي الكون اللي مخبيه لإلكم. نفس عميق وخلينا نبلش القراءة. يا ترى الورق شو عم يقول؟ شو معاني هالورق اللي طلع؟ ال Judgment، ال King of Swords، ال King of Cups، الأربع عملات. طاقة بتقول في صحوة بالقلب، في حدا عم يفهم شي كان غامض أو عم يرجع يراجع حاله، في تمسك قوي، كأنه في شخص ما بده يخسركم، بس بنفس الوقت خايف يفتح قلبه بالكامل. مع هيك في تواصل جاي بسرعة، كلام أو خطوة ما كنتوا متوقعينها. وآخر شي في عرض عاطفي، مبادرة أو حركة حلوة باتجاهكم. الطاقة بتقول في شي عم ينفتح بالقلب، وفي خطوة جاي من شخص كان ساكت أو متردد. بتمنى تكون وصلتكم هالرسالة ولامست قلبكم، واكتبوا لي بالتعليقات مين اللي وصلته هالرسالة من هالكروت. شكرا لكم.